الرحمن الرحيم. مشاهدينا الأعزاء والحفل الكريم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وأسعد الله صباحكم بكل خير. نحييكم في هذا اليوم، يوم الخميس 5 من ديسمبر من عام 2019، 8 من ربيع الثاني لعام 1441 للهجرة، حيث نتواصل مع حضراتكم في هذا المهرجان السنوي الكبير، مهرجان المؤسس الشيخ جاسم بن محمد بن ثاني طيب الله ثراه، حيث تتواصل المنافسات. وبرنامجنا في الفترة الصباحية لهذا اليوم هو عبارة عن إقامة 10 أشواط مفتوحة لهجن أصحاب السمو والسعادة الشيوخ. تمنياتنا للجميع بالتوفيق، ونرحب بالمشاهدين الكرام عبر قناة الريان الفضائية، وعبر قنوات الدوري والكاس، وتلفزيون قطر، وموقع الأبرقة لسباقات الهجن في بثه المباشر. ونرحب أيضا بالمستمعين الأعزاء عبر أثير الراديو أينما يصلهم هذا الأثير. مرحبا بالحاضرين معنا هنا على أرضية الميدان. وهكذا مشاهدينا الأعزاء ينطلق هذا الشوط الأول الرئيسي. بسم الله وعلى بركة الله، بسم الله نبدأ، وعليه سبحانه وتعالى نتوكل، ومنه نطلب التوفيق والسداد والنجاح. انطلق هذا الشوط الأول الرئيسي من فترتنا الصباحية، شوط مفتوح لهجن أصحاب السمو والسعادة الشيوخ. جائزة عينية قيمة رصدت للفائزة بالمركز الأول، هي عبارة عن سيارة نيسان بترول ستيشن اكس اي، رصدت للفائزة بالمركز الأول. جوائز نقدية قيمة من المركز الثاني وحتى المركز العاشر. تشارك في هذا الشوط لظى لسعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد آل أحمد آل ثاني، يضمرها محمد بن بخيت بن برقان. تشارك أيضا عجايب لهجن الغرافة مع المضمر المدهش سالم بن عامر المدهوشي. تشارك أيضا ثبات لسعادة الشيخ علي بن عبد الرحمن بن حسن آل ثاني. تشارك أيضا مغثة لسعادة الشيخ محمد بن جاسم آل عبد الرحمن آل ثاني مع مضمر محمد بن سعيد آل مسعود. تشارك أيضا العنود لهجن الشقب مع سالم بن جبران. تشارك عالية وغزلان والخطية من هجن الشحانية بقيادة المضمر المشاغب محمد بن خالد العطية. أيضا أفكار متواجدة من هجن الشحانية مع الشبل جابر بن سالم بن فاران وتنويه وسرب، أيضا من هجن الشحانية مع ذهبي سالم بن فاران وغيم من هجن الشحانية مع المشاغب محمد بن خالد العطية. هذه التشكيلة الحاضرة اليوم المتواجدة في صباح هذا اليوم في أول أشواطنا الرئيسية الصباحية. الفترة المسائية الموعد أيضا مع إقامة 10 أشواط ورموز الذهب والرموز الذهبية ما بين الشلف والخناجر. أنتم على موعد يا عشاق الأصايل مع إثارة في هذا المساء، مع تحدي وندية، ولكن نتجه في هذه الأثناء لنتعرف على المراكز المتقدمة الأولى. مقدمة الشوط أفكار من هجن الشحانية، يتابع أفكار الشبل جابر بن سالم بن فاران، يقدم أفكار على المركز الأول. ننتقل إلى المركز الثاني، ومن تتقدم على المركز الثاني عالية من هجن الشحانية بقيادة المشاغب محمد بن خالد العطية. الدور دور المركز الثالث، ومن تتسلل من الجانب الآخر وتتقدم هجن الشقب. العنود تتقدم لهجن الشقب مع سالم بن جابر بن جبران، ولكن حصل تغيير ودخول على حساب العنود من قبل عجايب لهجن الغرافة المضمر سالم بن عامر المدهوشي. ننتقل إلى المركز الخامس، ومن تتسلل وتتقدم الخطية من هجن الشحانية مع المضمر محمد بن خالد العطية. هذا هو نداءنا الأول مشاهدينا الأعزاء والحفل الكريم. هل ستنعكس أشواط الفترة الصباحية وتلقي بظلالها على أشواط الذهب،
الله أعلم، الله سبحانه وتعالى أعلم وأحكم. عموما هذا ما تعودناه في المهرجانات الماضية من خبرة السنين القبلة. اليوم مع من هؤلاء المضمرين جس النبض في الأشواط الصباحية. نتمنى التوفيق، نحن على موعد مع أشواط ذهبية، أشواط جماهيرية في مساء هذه الليلة يرتقبها جميع محبين التراث في دول الخليج وفي دولة قطر. العودة إلى مقدمة الشوط، إلى المركز الأول ومن تحتل الصدارة. عالية على المركز الأول من هجن الشحانية، محمد بن خالد العطية يقدم عالية اللي غيرت مجريات الأمور، خطفت المركز الأول. المركز الثاني من الجانب الآخر أفكار تتقدم أيضا من هجن الشحانية مع الشبل جابر بن سالم بن فاران، بينما دور المركز الثالث تصل عجايب لهجن الغرافة، يضمر عجايب سالم بن عامر المدهوشي المضمر المدهش والمشاغب والشبل في معركة صباحية على اختطاف ناموس هذا الشوط الأول الرئيسي الصباحي. المركز الرابع التقدم والانطلاق فيه من قبل المركز الرابع اللي تتقدم في هذه الأثناء سرب لهجن الشحانية مع المضمر الذهبي سالم بن فاران المري. المركز الخامس عند هجن الشقب اللي تتقدم في هذه اللحظات العنود مع المضمر سالم بن جابر بن جبران، خطفت المركز الرابع يقودها المضمر البطل سالم بن جبران في هذا الشوط الأول الرئيسي. العودة إلى مقدمة الشوط، أفكار تصارع المقدمة منذ الانطلاق، 3 كيلومترات تعديناها جاوزناها، يتبقى أقل من 3 كيلومترات عن النيسان بترول الستيشن يا مضمرين، عن انتزاع الشوط الأول الرئيسي في فترتنا الصباحية. ما زالت أفكار مع المركز الأول، ما زالت أفكار طيبة الأذكار مع المقدمة مع صدارة الشوط، بينما المنافسة جنبا إلى جنب من عالية أيضا من هجن الشحانية مع المضمر المشاغب محمد بن خالد العطية يقدم عالية على المركز الثاني. الشعار الغرفاوي الخطير قادم، شعار أجيال قادم يا المدهش، قادم يا سالم بن عامر المدهوشي، يقدم لنا عجائب في هذا الشوط في المركز الثالث. المركز الرابع وصلت في هذه اللحظات سرب، أول نداء لها من هجن الشحانية مع المضمر الذهبي سالم بن فاران، من يقدم سرب على المركز الرابع من هجن الشحانية. المركز الخامس تتقدم العنود أيضا لهجن الشقب مع المضمر البطل سالم بن جبران. هذه نتيجتنا أيها الأعزاء، العودة إلى مقدمة الشوط، إلى المعركة. بدأت الأوامر الصوتية وبدأ التنافس على انتزاع النيسان بترول الستيشن. عالية على المركز الأول على صدارة الشوط من هجن الشحانية، يتابعها المضمر المشاغب محمد بن خالد العطية، أحد الخبراء، أحد الجهابذة في هذا العالم، من انتزع رمز الإجداع الإنتاج مع السمح في ليلة البارحة، حاضر اليوم مع هجن الشحانية. المركز الثاني أفكار منافسة شحانية حميمية على انتزاع الشوط الأول الصباحي، 1.200 كيلو متر عن خط النهاية، 1200 متر بدأت السرعة، بدأ الانطلاق. المركز الثالث عجائب الغرافة، عجائب الشعار الغرفاوي انطلقت على المركز الثالث. المركز الرابع الخطية، أول نداء للخطية في هذه اللحظات في الكيلومتر الأخير، اقتربنا من الكيلومتر الأخير. الخطية على المركز الرابع، وعلى المركز الخامس غيم، أول نداء لغيم. الثنتين لهجن الشحانية يضمرهن محمد بن خالد العطية. عودتنا إلى المركز الأول، عالية أبو خالد، زينة الأمور يا أبو خالد. عالية على المركز الأول، الخطية على المركز الثاني، غيم تصل في هذه اللحظات على المركز الثالث. هجوم شحاني بقيادة المشاغب على الثلاثة المراكز المتقدمة الأولى، احتكار أيضا من خلال المضمر المشاغب للثلاثة المراكز الأولى مع هجن الشحانية، ولكن عالية تنتزع النيسان بترول الستيشن لتهدي الناموس لمحبين الأدعم،
لعشاق الأدعم، لجماهير الأدعم، لمحبين شعار هجن الشحانية. والثلاثة المراكز الأولى أو الأربعة شحانية، ولكن الثلاثة المراكز الأولى بقيادة أبو خالد المشاغب. العودة إلى عالية، عالية المقام، عالية تنتزع هذا الشوط الرئيسي. يا سلام يا سلام، عصاها في الابطان، العصا يا ابو خالد، العصا كانها تسلم على الغارب الاصيل، ما تحرك ابدا لين تصل الى خط النزاع، وما تحركت عصا عاليه تنتزع النيسان بترول ستيشن بدون اي اوامر، بدون اي تعليمات. والتوقيت في خطر، التوقيت في خطر في صباح هذا اليوم. تهانينا والناموس لهجن الشحانيه وللمشاغب محمد بن خالد العطيه، وتوقيت مميز بدون اي اوامر يا ابو خالد. المركز الثاني الخطيه من هجن الشحانيه مع محمد بن خالد العطيه. المركز الثالث غيم لهجن الشحانيه مع محمد بن خالد العطيه. المركز الرابع وصل التنويه لهجن الشحانيه مع سالم بن فاران. المركز الخامس عجايب لهجن الغرافه مع سالم بن عامر المدهوشي. تهانينا والناموس لهجن الشحانيه على فوز عاليه بالمركز الاول بدون اي اوامر وبدون اي تعليمات، وتحقيقها لتوقيت زمني مميز يسجل في صباح هذا اليوم بدون أي أوامر. تهانينا والناموس لهجن الشحانية وللمشاغب محمد بن خالد العطية على هذا المستوى العالي وعلى هذا المستوى الفنان الذي تقدمه هجن الشحانية بقيادة المضمر المشاغب محمد بن خالد العطية. هذه عالية اللحظات النهائية عند اقترابها من خط النهاية. ملخص شوطنا الماضي، الشوط الأول والنيسان بترول ستيشن تنتزعه عالية. تهانينا والناموس 9 دقائق 6 ثواني 26 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لهجن الشحانية وللمشاغب محمد بن خالد العطية. المركز الثاني وصلت الخطية 9 دقائق 8 ثواني 64 جزء من الثانية. تهانينا أيضا لهجن الشحانية وتهاني موصولة لمحمد بن خالد العطية. المركز الثالث أيضا لهجن الشحانية، قطعت المسافة غيم هي من احتلت المركز الثالث في 9 دقائق 12 ثانية 80 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لهجن الشحانية والتهاني أيضا موصولة للمضمر المشاغب محمد بن خالد العطية من قادة ثلاثة المراكز الأولى الفائزة في شوطنا الأول الرئيسي الصباحي. شوط القعدان يستعد للانطلاقة، وأرحب بأخي وزميلي مطلق بن علي العنزي متمنيا له ولكم التوفيق. بسم الله الرحمن الرحيم. شكرا زميلي محمد بن مريك المري. أيها الإخوة المتابعون مشاهدينا الكرام على الهواء مباشرة، أحييكم أرحب بحضراتكم أجمل وأطيب ترحيب في صباح هذا اليوم الخميس 5 من ديسمبر 2019، حيث ننطلق اليوم مع ختام مرحلتنا الأولى ضمن هذا المهرجان السنوي الكبير، مهرجان المؤسس الشيخ جاسم بن محمد بن ثاني طيب الله ثراه. اليوم هو يوم خاص بسن الجذاع من ال6 كيلومترات، وهجني أصحاب السمو والشيوخ والسعادة التي انطلقت واندفعت اليوم مع هذا الصباح الجميل. نتمنى التوفيق إن شاء الله للجميع بالناموس لكل هذه الشعارات الكبيرة الحاضرة. انطلقنا وتابعنا شوطنا الأول الرئيسي قبل لحظات. شعار هجن الشحانية يحقق وينتزع مع عالية أول النواميس الصباحية فائزا بها هذا الشعار الأدعم الكبير. نهني هذه المؤسسة الكبيرة ونهني المضمر محمد بن خالد بن عبد الله العطية على انتزاع وتحقيق عالية ناموس الشوط الأول الرئيسي، لتبدأ هذه المعركة الموفقة إن شاء الله في هذا الصباح من هذه الشعارات. شوط خاص بالقعدان، شوط أول رئيسي
الرئيسي في الفترة الصباحية. وجائزة الشوط طبعا سيارة لصاحب المركز الأول وجوائز النقدية قيمة حتى المركز العاشر. على بركة الله نعلن المراكز الأولى بعد أن قطعنا الكيلومتر الأول، ونسير مع هذه الأسماء العملاقة. وزاهي على المركز الأول يقود الأسماء زاهي بشعار هجن الشحانية عند المضمر جابر بن سالم بن فاران. المركز الثاني وغش لسعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن أحمد آل ثاني عند المضمر محمد بن برقان بن مقارح. المركز الثالث متابعينا ومشاهدينا الكرام لهب لهجن الشحانية عند المضمر جابر بن سالم بن فاران يقدم اسمين في هذا الشوط. المركز الرابع وذنان لهجن الشحانية ومضمر عالية يقدم وذنان، ويقدم اللي يليه من الجانب الآخر اللي تقدم وانتقل إلى المركز الرابع الدحيل لهجن الشحانية بقيادته أيضا محمد بن خالد بن عبد الله العطية. هذه المجموعة اخواني متابعينا مشاهدينا الكرام اللي تتكون من خمسة اسماء، لكن نعود الى شعار سعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد الثاني مع المضمر الصارم. اين انت يا الصارم؟ نتمنى إن شاء الله أن توفق في هذا اليوم وفي هذا المساء. نتمنى إن شاء الله لهذا الشعار التوفيق، وللشعارات يا أصحاب السمو الشيوخ والسعادة أن يوفقوا في هذا العالم الساحر، رياضة الآباء والأجداد، التراث، الرياضة الأصيلة العريقة التي تهتم بها قطر اهتمام مباشر ودعم من سمو سيدي أمير البلاد المفدى يحفظه الله ويرعاه لهذه الرياضة وجميع الرياضات. لكن رياضة الهجن غير في دولة قطر، يحبها أبناء قطر، يحبون هذه الرياضة العربية الأصيلة، رياضة السباقات الهجن. نتمنى التوفيق إن شاء الله للجميع، لكل أصحاب السمو والشيوخ والسعادة والمؤسسات الحاضرة نتمنى لهم إن شاء الله التوفيق. نتمنى وننتظر اليوم في الفترة المسائية إن شاء الله منافسة ولا أروع، منافسة ذهبية ولا أروع. فيها الذهب اليوم، فيها الذهب مع ستة رموز ذهبية. نتمنى للجميع التوفيق بإذن الله. نعود إلى المركز الأول الحوت المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية قدم عالية في هذا الصباح، ويقدم في هذا الموقع الدحيل على المركز الأول بشعار هجن الشحانية. في تغيير حصل، وغش استعاد الموقع. الله يعينك يا وغش، الله يعينك يا وغش. شوفوا وذنان وشوفوا الدحيل، اسمين عملاقين محاصرات لهذا الوغش، ولكن صامد الوغش بشعار سعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن أحمد آل ثاني. أحد الشعارات المهمة في هذا العالم الساحر، تخصص أيضا وظهر وبرز في هذا العالم الساحر خصوصا في الإنتاج في الأعوام الماضية، لكن شرف الموسم الماضي وتوفق وحقق رموز ذهبية. هذا شعار سعادته. وهنا يقدم وغش أحد الأسماء العملاقة في هذا الشوط بقيادة الصارم محمد بن مخيت بن برقان في المتابعة والتضمير. لكن الشحانية اليوم قادمة في هذا الصباح بكل قوة. أسماء عملاقة يقدمها هذا الشعار الأدعم، يقدمها وذنان على المركز الأول. هذا الوذنان اسم ارتبط مع المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية. يا سلام
شوف هذا من سلالة وذنان. وذنان سلالة وذنان، يعني من الانتاج محمد بن خالد، من الانتاج، انتاج ام الزبار. يا سلام، انتاج وذنان هناك بمحمية ام الزبار. يا سلام، علقت على وذنان العود هناك، علقت عليه وفاز ايضا بكاس الخليج التي اقيمت في قطر. هنا في قطر اخذ كاس الخليج في شوط الزمول. كنت معلقا على هذا الشوط. هذا هو من سلالة وذنان، يعني الانتاج غير، والله العظيم انتاج ام الزبار غير يا اخواني. نوعيات ذهبية نادرة في هذا العالم الساحر. نعود الى المركز الاول، عندنا تغيير ايضا، شعار من شعارات الادعم، وايضا ينطلق بالمركز الاول، ينطلق والمركز الثاني لهب ايضا بشعار هجن الشحانية عن جابر بن سالم بن فاران. المركز الثالث الحدب. العطية غير يا اخواني، اليوم العطية غير. يتفنن هذا المشاغب، يتفنن ويتراقص مع هذا الشعار. يلعب اليوم على الفوز وعلى المركز الاول والثاني. 1-2 عند محمد بن خالد، 1-2 اليوم مبدع اليوم محمد بن خالد بن عبد الله العطية. اسمين عملاقين. ينتقل هذا الشعار الى المركز الاول، الى المركز الثاني، ولكن الذهبي قادم. مرحبا بالشق على المركز الثالث، مع المركز الثالث بقيادة الذهبي سالم بن فران المري. نعود الى المركز الاول، الى المركز الدحيل على المركز الاول. الدحيل يا سلام، يا الدحيل. عالية فازت في الشوط الرئيسي قبل لحظات، وهذا هو الدحيل بالشعار الادعم وبمضمر عالية الذي قدم الدحيل. جود مورنينج للشحانية، جود مورنينج لمحمد بن خالد العطية، جود مورنينج للدحيل، وصباح ناموس ولا اروع مع هذا الشعار الادعم الكبير. تهانينا والناموس. المركز الثاني الحدب لهجن الشحانية ايضا مع المضمر محمد بن خالد العطية. المركز الثالث الشقب لهجن الشحانية مع المضمر سالم بن فاران. المركز الرابع وصل لهب لهجن الشحانية مع جابر بن سالم بن فاران. المركز الخامس وغش لسعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن أحمد آل ثاني مع محمد بن مخيث بن برقان. تهانينا والناموس على فوز الدحيل بالمركز الأول وحصوله على الشوط الرئيسي الأول والسيارة. مضمر عالية يقدم الدحيل منتزعا ومحققا هذا الناموس. 9 دقائق 7 ثواني 56 جزء من الثانية. هذا هو توقيت الدحيل. تهنئة لمضمر عالية محمد بن خالد بن عبد الله العطية الذي قاد الدحيل في الشوط الرئيسي الأول ليحقق نواميس الأشواط الرئيسية بشعار الأدعم الكبير وبقيادته أيضا محققا هذا الناموس. المركز الثاني 9 دقائق 11 ثانية 41 جزء من الثانية. صاحب المركز الثاني الحدب بشعار هجن الشحانية وبقيادة المضمر محمد بن خالد بن عبد الله العطية. المركز الثالث الشقب لهجن الشحانية بقيادة المضمر سالم بن فاران المري. التوقيت الزمني لحظة وصوله إلى خط النهاية 76 جزء من الثانية 12 ثانية 9 دقائق. تهانينا والناموس لهجن الشحانية وتهنئة خاصة صباحية ناموس للمضمر المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية. بسم الله الرحمن الرحيم. اسعد الله صباحكم وجميع اوقاتكم بكل خير. احييكم بتحية الاسلام، فسلام من الله عليكم ورحمته تعالى وبركاته من هنا من على ارضية هذا الميدان، ميدان الشحانية لسباقات الهجن العربية الأصيلة. على بركة الله ينطلق شوطنا الثالث
للابكار الإجذاع ومن مسافة 6 كيلومترات جائزة هذا الشوط نيسان باترول ستيشن. إذا متابعينا الكرام تقدم مباشرة مع المركز الأول البداية، والمركز الأول صبر مع المركز الأول هجن الشحانية جابر بن سالم بن جابر بن فاران المري. من يتقدم الشبل على أول الأسماء. المركز الثاني تصل شهرزاد على ثاني. التحديات بالشعار الأدعم شعار هجن الشحانية. من يقدم لنا شهرزاد محمد بن خالد بن عبد الله العطية يتقدم مع المركز الثاني، والمركز الثالث يصل الشعار الغرفاوي يتقدم على ثالث الأسماء مع الشاينية هجن الغرافة. سعيد بن راشد الزعبي يتقدم مع المركز الثالث مقدما لنا الشاينية على ثالث التحديات. المركز الرابع تصل في هذه اللحظات الشادن مع رابع الأسماء هجن الشحانية سالم بن فاران المري. يتقدم الذهبي على رابع الأسماء مقدما لنا شادن مع المركز الرابع. خامس المراكز وصلت مغامرة، تتقدم مغامرة بالشعار الغرفاوي شعار هجن الغرافة سالم بن عامر بن راشد المدهوشي المدهش في التضمير. يتقدم المدهش هنا مع مغامرة على خامس الأسماء. هكذا كانت النتيجة متابعينا مشاهدينا الكرام للخمسة المراكز المتقدمة. أعود مع صبر يا صبر. تتقدم مع المركز الأول هجن الشحانية جابر بن سالم بن فاران المري. يقدم هنا لنا صبر في هذه اللحظات. من يتقدم شبل المضمرين على أول الأسماء. المركز الثاني وصلت الشاهينية، تتقدم الشاهينية هجن الغرافة سعيد بن راشد الزعبي. يتقدم الزعبي هنا بالشعار الغرفاوي على ثاني الأسماء. الشادن مع المركز الثالث الشادن على ثالث الأسماء. يصل شعار هجن الشحانية. ومن يضمر لنا الشادن سالم بن فاران المري الذهبي في التضمير، الذهبي بخبرة السنين بخبرة الرموز بخبرة الأشواط الرئيسية. يتقدم هنا مع الشادن على ثالث الأسماء. المركز الرابع وصلت اللي ما جبنا لها طاري. وصل التصويت هنا بالشعار الأدعم شعار هجن الشحانية. والمضمر محمد بن خالد بن عبد الله العطية يقدم لنا هنا تصويت. الله يا تصويت. المركز الخامس وصلت شهرزاد على خامس الأسماء هجن الشحانية محمد بن خالد بن عبد الله العطية المشاغب في التضمير حوت المضمرين. يتقدم مع المركز الرابع والخامس. الله يا شهرزاد. ولكن صبر لا زالت متقبضة بالمركز الأول. الله يا صبر. هجن الشحانية جابر بن سالم بن فاران المري يقدم لنا صبر في هذه اللحظات مع المركز الأول. ولكن الشاهينية على ثاني الأسماء هجن الغرافة سعيد بن راشد الزعبي. يتقدم الجنرال على ثاني الأسماء. يتقدم سعيد بن راشد الزعبي. يلا يا ابو راشد. يتقدم مع الشاهينية على ثاني الأسماء الشعار الغرفاوي. يتقدم هنا مع الشاهينية ومغامرة. وصلت مغامرة هجن الغرافة سالم بن عامر بن راشد المدهوشي. يتقدم مع مغامرة على ثالث الأسماء. المركز الرابع الشادن مع رابع الأسماء هجن الشحانية سالم بن فاران المري. يقدم لنا الشادن على رابع الأسماء تصويت
التصويت هجن الشحانية محمد بن خالد بن عبد الله العطية. وصلت شهرزاد على رابع الأسماء، تتقدم بالشعار الأدعم شعار هجن الشحانية محمد بن خالد بن عبد الله العطية، وتتقدم درة مع المركز الخامس هجن الشحانية المشاغب في التضمير المشاغب محمد بن خالد العطية. ولكن أعود مع صبر هجن الشحانية. جابر بن سالم بن فاران المري يقدم لنا صبر في هذه اللحظات. 1200 ما تبقى عن خط النهاية. وصل الجنرال، وصلت الشاهينية هجن الغرافة. الشعار الغرفاوي يتقدم مع الشاهينية، غيرت وانطلقت مع المركز الأول. يلا يا سعيد بن راشد الزعبي، الكيلومتر الأخير، الكيلو الخطير، الكيلو المثير. انطلق الجنرال هنا بالشعار الغرفاوي. سعيد بن راشد الزعبي على أول الأسماء. وصلت شهرزاد على ثاني التحديات. شهرزاد مع المركز الثاني، وأيضا صبر مع المركز الثالث. وتصل مغامرة بالشعار الغرفاوي على رابع الأسماء، ودرة مع المركز الخامس. ولكن يا الجنرال حافظ على هذا الأداء. انطلقت الشاهينية بالشعار الغرفاوي، الشعار الذي لا يغيب عن الرموز، لا يغيب عن الأشواط الرئيسية. الله يا شاهينية تنطلق هنا بالشعار الغرفاوي. سعيد بن راشد الزعبي يتقدم مع المركز الأول، ولكن صبر مع المركز الثاني. ولكن الشاهينية الشوط غرفاوي. الله يا شاهينية. سعيد بن راشد الزعبي تهنئة لمالك هذا الشعار سعادة الشيخ حمد بن جاسم بن فيصل الثاني على هذا الفوز، على هذا الانتصار. تهانينا والناموس على هذا الفوز والانتصار. تهانينا والناموس للمضمر الجنرال سعيد بن راشد الزعبي على هذا الفوز والانتصار. المركز الثاني وصلت صبر هجن الشحانية المركز الثالث. مغامرة هجن الغراف المركز الرابع. شهرزاد هجن الشحانية المركز الخامس. درة هجن الشحانية. إذا متابعينا مشاهدينا الكرام تهانينا والناموس لهجن الغرافة على انتزاع الشاهينية لهذا الشوط. ومن قدم لنا الشاهينية سعيد بن راشد الزعبي المضمر الجنرال. تهانينا والناموس. التوقيت الزمني 9 دقائق 2:73 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لمالك هذا الشعار سعادة الشيخ حمد بن جاسم بن فيصل الثاني المركز الثاني. وصلت صبر هجن الشحانية جابر بن سالم، هجن الشحانية جابر بن سالم بن جابر بن فاران المري. من قدم لنا صبر 9 دقائق 3:86 جزء من الثانية. تهانينا والناموس المركز الثالث. مغامرة هجن الشحانية سالم بن عامر بن راشد. مغامرة مع المركز الثالث. هجن الغرافة سالم بن عامر بن راشد المدهوشي 9 دقائق 5:83 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لجميع الفائزين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله نبدأ وبه نستعين. مشاهدينا الكرام متابعينا في كل مكان، أسعد الله صباحكم بكل خير وبركة. نرحب بكم في هذه الانطلاقات الصباحية في منافسات سن الإجذاع هنا الخاصة بهذه الأشواط المفتوحة وشعارات أصحاب السمو والشيوخ والسعادة الحاضرة مع هذه الانطلاقات. على بركة الله مشاهدينا الكرام ينطلق رابع الأشواط، شوط خاص بالقعدان. نتابع هذه المسيرة ونبدأ هنا مع عد المراكز الأولى، ونذكر بالجائزة تويوتا لاند كروزر بيك أب في الانتظار للفائز بالمركز الأول. أبدأ مع البداية
وتابع غزيلان يغازل الصدارة. يبدأ بهذا الانطلاق الممتاز على أول المراكز لسعادة الشيخ سعود بن فهد بن عبد العزيز بن حمد آل ثاني، حسين بن محمد بن سالم بن سفران من يتابع في التضمير مع انطلاقة غزيلان هنا على البداية والصدارة، بينما أتابع ثاني الأسماء وصول في هذه اللحظات من مغادر لهجن الشقب. يتقدم بن جبران ليقدم مغادر مع هذا الشعار، شعار هجن الشقب، وبتضمير ومتابعة سالم بن جابر بن جبران هنا القادم مع ثاني المراكز، بينما أتابع الوصول من شفقان لهجن الشحانية من يصل مع ثالث المراكز بمتابعة جابر بن سالم بن فاران. وهناك من الجانب الآخر أتابع مشاهدينا الكرام وصول من هياض لهجن الشحانية بمتابعة محمد بن خالد العطية، يتقدم مع رابع المراكز وخامس الأسماء في هذه اللحظات. أتابع أيضا التقدم والقادم مشاهدينا الكرام، يصل هنا سراب لهجن المرخية، يتقدم مع خامس المراكز بمتابعة محمد بن راكان الوهيبي، يتابع في التضمير القادم والمندفع مع خامس المراكز. هذه الأسماء مشاهدينا الكرام متابعينا في كل مكان، المراكز المتقدمة لهذا الشوط لانطلاقات 6 كيلومترات في منافسات صباحية مميزة ضمن مهرجان المؤسس. أعود من حيث بدأنا هناك مع البداية والصدارة. مغادر يغير على أول المراكز لهجن الشقب، يتقدم غامر، ينطلق مغادر هنا مع البداية والصدارة. الله على هذا الانطلاق والأداء الممتاز هنا بهذا الشعار المميز، شعار هجن الشقب، وبمتابعة بن جبران يتابع في التضمير سالم بن جابر بن محسن بن جبران هنا يتقدم مع مغادر، بينما أتابع شفقان على الناموس، شفقان على أيضا الانتصار، يتقدم شفقان لهجن الشحانية، يتابع في التضمير جابر بن سالم بن فاران، يتقدم مع ثاني المراكز هياض من الجانب الآخر القادم بالشعار الأدعم بشعار هجن الشحانية، وحضور أيضا مميز للمشاغب في هذا الصباح. يقدم أيضا انطلاقة هياض محمد بن خالد العطية رابع الأسماء هنا غزيلان لسعادة الشيخ سعود بن فهد بن عبد العزيز بن حمد آل ثاني، حسين بن محمد بن سالم بن سفران يتابع في التضمير القادم مع رابع المراكز خامس الأسماء. وصل قاصد لهجن الشحانية، يتابع في التضمير محمد بن خالد العطية، يتقدم مع هذه اللحظات القادم والمنضم في هذه اللحظات هنا مع الصدارة، مع ايضا هذه الاسماء المتقدمة، ولكن ارى شعارات قادمة. الله، هجن المرخية هنا ايضا تتقدم، الاسماء قادمة مشاهدينا الكرام، ولكن العودة هناك مع البداية، مع التحدي الاول، مع الصدارة. هجن الشقب هنا تنطلق بالبداية، مغادر على الصدارة، مغادر على مقدمة الشوط لهجن الشقب بمتابعة البطل سالم بن جابر بن جبران، ولكن من الجانب الآخر أتابع هياض لهجن الشحانية، يتابع المشاغب محمد بن خالد العطية. الله، اشتدت المنافسة، الكل بدأ أيضا يتقدم في هذه اللحظات. شفقان هنا لهجن الشحانية يتقدم مع ثالث المراكز بمتابعة الشبل جابر بن سالم بن فاران، وتقدم أيضا من قاصد لهجن الشحانية القادم أيضا والمنطلق مع رابع المراكز بمتابعة محمد بن خالد العطية. وهجن المرخية هنا قادمة مع سراب، تتقدم مشاهدينا الكرام هنا في هذا الانطلاق، في هذا التحدي. يتابع سراب محمد
بن راكان الوهيبي يتقدم مع هذه اللحظات، ولكن شوف القادم، وصل سياف، وصل سياف القادم في هذه اللحظات، يغير إلى خامس المراكز لهجن الشحانية، يتابع في التضمير المشاغب محمد بن خالد العطية. الله الأسماء، الأسماء مع لافتة 1200 1200 يا بن جبران، 1200 يا المشاغب، 1200 يا الشبل، الكل قادم في هذه اللحظات. ولكن بن جبران يبدأ التحدي، يبدأ الانطلاق من خلال تواجد مغادر. هجن الشقب تسيطر على البداية، تنطلق مع أول المراكز. الله مغادر، مغادر على الصدارة، مغادر مع الانطلاق لهجن الشقب سالم بن جابر بن جبران. ولكن نتابع القادم مع ثاني المراكز. وصل سياف، يتقدم لهجن الشحانية سياف بمتابعة محمد بن خالد العطية. وهنا القادم شفقان لهجن الشحانية، يتابع في التضمير جابر بن سالم بن فاران. ولكن الأمور هناك مع الصدارة، مع البداية. مغادر، مغادر يغادر بناموس هذا الشوط ليهدي هذا الشعار، شعار هجن الشقب، هذا الناموس المستحق. مغادر بقيادة سالم بن جابر بن محسن بن جبران، يغادر بناموس هذا الشوط. الله بدأ بالتحرك، بدأ بالانطلاق. مشكور يا البطل، مشكور يا بن جبران، من قدم لنا هذا الشعار، من قدم لنا مغادر هجن الشقب هنا مع الانتصار، مع التحدي الأول. تهانينا والناموس لهجن الشقب على فوز مغادر، والثانية للبطل سالم بن جابر بن جبران على هذا الفوز والانتصار هنا مع لحظات الوصول. تهانينا والناموس لهجن الشقب على حصول مغادر على المركز الأول. ثاني المراكز وصل سياف لهجن الشحانية. ثالث المراكز كان الوصول، وصل في ثالث المراكز شفقان لهجن الشحانية. رابع المراكز وصل قاصد لهجن الشحانية. وخامسا كان الوصول من سراب لهجن المرخية. هكذا كانت النتيجة مشاهدينا الكرام، متابعة هنا في كل مكان. تابعنا مغادر، من غادر بناموس هذا الشوط، من أهدى هجن الشقب هذا الفوز والانتصار. نتابع مغادر ولحظات وصوله إلى خط النهاية والتوقيت الزمني 9 دقائق 3 ثواني 72 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لهجن الشقب، والثانية لسالم بن جابر بن محسن بن جبران من قاد لنا مغادر في هذا الشوط. ثاني المراكز وصل سياب ب9 دقائق 5 ثواني 64 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لهجن الشحانية، والثانية للمشاغب محمد بن خالد العطية. ثالث المراكز كان الوصول من شفقان ب9 دقائق 6 ثواني 54 جزء من الثاني. تهانينا والناموس لهجن الشحانية، والتهنئة للشبل جابر بن سالم بن فاران. تهانينا والناموس للجميع. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الحفل الكريم، مشاهدينا مستمعينا الأفاضل، أسعد الله صباحكم بكل خير وبركة. أرحب بكم أجمل ترحيب بهذه المنافسات المميزة ضمن فعاليات مهرجان المؤسس الشيخ جاسم بن محمد بن ثاني طيب الله ثراه بسادس أيام هذا المهرجان. نتواصل مع التحدي والمنافسة. انطلاقة الشوط الخامس لفئة الجذاع بكار ينطلق من مسافة 6 كيلومترات حامل بطياته شعارات أصحاب السمو الشيوخ والسعادة المتواجدين دائما والحاضرين في هذه المنافسة المميزة. 6 كيلومترات هي رحلتنا المتواصلة مع هذه الأسماء الكبيرة. هنالك سيارة رصدت لصاحبة المركز الأول. نسير مع مجريات هذا الشوط ومع البداية. أول المراكز تتواجد شواهين لهجن الغرافة بمتابعة الجنرال سعيد بن راشد الزعبي الذي يتابع هذا التحدي ويتابع هذه المنافسة، حاصل على
على نقطة في هذا الصباح، يريد أن يحقق النقطة الثانية مع شواهين التي تحتل المركز الأول. المركز الثاني القادمة بلشة لهجن الشحانية بمتابعة الذهبي سالم بن فاران المري الذي يقدم لنا بلشة في هذا المسار المميز. بينما المركز الثالث القادمة هنا طيش لهجن الشقب بمتابعة الهادي سعيد بن عبد الهادي الشهواني، يتواجد منطلقا متابعا بهذه اللحظات مع هذه المنافسة المميزة. أو هنا مستحيلة لهجن الشقب هي التي تحتل المركز الثالث، تتسلل إلى المركز الثاني بمتابعة البطل سالم بن جابر بن جبران المري. بينما المركز الرابع نتابع القادمة منصب لهجن الشحانية والشبل جابر بن سالم بن فاران المري يتابع منصب التي تحتل المركز الثالث. نتابع المركز الرابع القادمة هنا مجد لهجن المرخية بمتابعة سعيد بن محمد بن هادي الجربوع المري، يتواجد في هذا التحدي باندفاعات وتحديات مجد من تبحث عن الأمجاد تشارك بشعار هجن المرخية. نتابع المركز الخامس بلشة لهجن الشحانية وبمتابعة الذهبي سالم بن فاران المري. هذه النتيجة مشاهدينا الكرام مستمعين الأفاضل للخمس المراكز الأولى التي تسيطر وتندفع في موقع الصدارة في مجريات هذا الشوط في هذا التحدي مع شعارات العمالقة والكبار الذي دائما يتواجدون في هذه المحافل الرئيسية، في هذه المهرجانات الكبرى، يتواجدون في هذه المنافسات المشرفة في هذا العالم الساحر بهذه الرياضة المميزة والمحبة لهذا الشعب الأصيل. نتابع المنافسة، نتابع التحدي الكبير مع هذا الانطلاق المميز. مجد تتسلل من موقع إلى موقع، وصلت مباشرة إلى صدارة الشوط حاملة الشعار ولواء هجن المرخية. مع البداية تندفع وتشارك في موقع الصدارة بمتابعة سعيد بن محمد بن هادي الجربوع المري الذي يتابع مجد. على البداية انتصفت المسافة، راحت 3 كيلومترات ومتبقية 3 كيلومترات عن ناموس هذا الشوط، عن هذا الانتصار. نتابع المركز الثاني، نتابع ونراقب شعار هجن الشقب بمتابعة هنا سالم بن جابر بن جبران المري الذي يتابع مستحيل راعي مغادر. هذا الشعار أيضا حققنا نقطة في هذا الصباح. في الشوط الماضي يتواجد مع مستحيل باحثا عن ناموسه وعن الانتصار في هذا المسار المميز. نتابع المركز الثالث، وصل المشاغب الحاضر المقدم للأسماء المميزة والنوعيات الفريدة في هذا العالم الساحر. نتابع هنا شعار هجن الشحانية مع القابضة بأول نداء تصل مباشرة إلى موقع التحدي والمنافسة بمتابعة المشاغب محمد بن خالد العطية الذي قدم لنا عالية والدحيل بالأشواط الرئيسية في هذا الصباح. يتواجد ابو خالد هنا ممني النفس بانتزاع الناموس والانتصار مع هذه الأسماء المميزة. ننتقل مباشرة مع المركز الرابع، سجايا يا سجايا وهجن الشحانية والشبل هنا يراقب يتابع سجايا على المركز الرابع في هذا التحدي. بينما المركز الخامس القادمة هنا شواهين لهجن الغرافة الشعار الغرفاوي قادم وحاضر بمتابعة سعيد بن راشد الزعبي الجنرال. ولكن التغيرات مع مقدمة هذا الشوط مع هذا التحدي الكبير. نتابع الأسماء بدأت تتدخل، بدأت تغترب هنا في هذا التحدي المميز. وصلت مريفة لهجن الشحانية أيضا بمتابعة الشبل جابر بن سالم بن فاران المري، وأيضا وصلت هنالك سحايب لهجن الشحانية بمتابعة المشاغب محمد بن خالد العطية. وصلت طيش في هذه اللحظات لهجن الشقب بمتابعة سعيد بن عبد الهادي الشهواني. الكل يتابع ويراقب وينتظر الشلفة الذهبية في هذا المساء مع هذا الشعار المميز والشعار الأدعم شعار هجن الشحانية. يتابعون يراقبون هذه المنافسات المميزة مع هذه المؤسسات الكبيرة التي تشارك في هذا العالم الساحر. هذه النتيجة للخمس المراكز الأولى، للخمس الأسماء المميزة التي
التي تنطلق في موقع التحدي والمنافسة. هنالك سيارة يا مضمرين يا ملاك عند خط النهاية. القابضة تريد أن تقبض ناموس هذا الشوط مع تحديات الشعار. هجن الشحانية المشاغب بدأ بالمشاغبة. محمد بن خالد العطية يقدم لنا القابضة على البداية. المركز الثاني مستحيلة لهجن الشقب بمتابعة البطل سالم بن جبران المري، ولكن نتابع سحايب غادمة سحايب لهجن الشحانية بمتابعة المشاغب. الكيلومتر الأخير، الكيلومتر الخطير يا مشاغب. الشبل غادم مع سجايا على المركز الثاني، غادمة بكل قوة في هذا التحدي بهذا الأداء المميز والجميل بشعار هجن الشحانية. الشبل يتحرك، جابر بن سالم بن فران المري مع سجايا، ولكن القابضة ما زالت مع البداية، ما زالت تسيطر على زمام الأمور، تندفع مع البداية والريادة بدون أوامر وبدون تحريكات. القابضة بشعار هجن الشحانية تقترب من الناموس، تقترب من هذا الانتصار بمتابعة المشاغب. محمد بن خالد العطية سجايا على المركز الثاني أيضا لشعار هجن الشحانية بمتابعة الشبل جابر بن سالم بن فران المري، ولكن نعود مع البداية والمقدمة هناك مع القابضة والهاتريك في هذا الصباح مع هذا الشعار المميز بمتابعة المشاغب. محمد بن خالد العطية يقدم لنا هذا الأداء المميز مع القابضة التي حققت هذا الانتصار وفازت بناموس هذا الشوط بدون أوامر وبدون تحريكات. القابضة تقبض على الناموس وعلى هذا الانتصار. جود مورنينج المشاغب على هذا الانتصار المميز. والنقطة الثالثة، الله بسم الله ما شاء الله، اسم تفوق وقدم الأداء المتميز. سلام هجن الشحانية، سلام تهاني ناموس هجن الشحانية وتهاني المشاغب محمد بن خالد العطية على فوز القابضة بناموس هذا الشوط. المركز الثاني سجايا لهجن الشحانية بمتابعة الشبل جابر بن سالم بن فران المري. المركز الثالث طيش لهجن الشقب بمتابعة سعيد بن عبد الهادي الشهواني. المركز الرابع مستحيلة لهجن الشقب أيضا بمتابعة سالم بن جابر بن جبران المري. المركز الخامس سحايب لهجن الشحانية بمتابعة المشاغب محمد بن خالد العطية. هكذا مشاهدينا الكرام هذه المنافسة فكانت القابضة حاضرة. 9 دقائق 10 ثواني 47 جزء من الثاني تهاني الناموس لهجن الشحانية وتهانينا للمشاغب محمد بن خالد العطية الذي قدم لنا الأسماء اللامعة والمميزة عالية والدحيل. والآن القابضة المركز الثاني سجايا 9 دقائق 13 ثانية 17 جزء من الثانية تهاني الناموس لهجن الشحانية وتهانينا للشبل جابر بن سالم بن فران المري. المركز الثالث طيش 9 دقائق 13 ثانية 60 جزء من الثانية تهاني الناموس لهجن الشقب على فوز طيش في المركز الثاني، وتهاني للهادي السعيد بن عبد الهادي الشواني على فوز طيش في المركز الثالث. تهاني الناموس لجميع الفائزين. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله نبدأ وعليه نتوكل ومنه دائما وابدا نطلب السداد والتوفيق يا رب العالمين. انطلق حفلنا الكريم الشوط السادس بتعداد أشواط ومنافسات وتحديات. هذه الفترة الصباحية، هذه الانطلاقات والتحديات التي نتابعها ونشاهدها مع الأشواط المفتوحة ومع تحديات شعارات الشيوخ والسعادة مع انطلاقات سن الإجذاع والمتعة الحاضرة مع منافسات مسافة 6 كيلومترات. لنبدأ مع مسيرة وانطلاقة أولى المراكز لنتابع معكم من يفتتح النداء. الفايز من يتواجد على المركز الأول. تعود الملكية لهجن الشحانية والتضمير عن سالم بن جابر بن فران من يقدم لنا الذهبي انطلاقات وتحديات البداية، من يقدم لنا عاشق الذهب انطلاقات الشعار الأدعم وتحدياته مع المركز الأول ومع الفايز المركز الثاني. التقدم مشاهدينا الكرام
من قبل هذا الشعار الذي حضر في هذا الصباح وخطف الأشواط الأولى الرئيسية وقدم لنا النوعيات النادرة الحافلة بالإنجازات. قدم لنا انطلاقات وتحديات عالية وتحيل، وكذلك قدم لنا هذا الشعار في شوطنا الماضي ليقدم لنا مشاهدينا الكرام عيار من العيار الثقيل يبحث عن اختطاف ناموس هذا الشوط. يتواجد عيار لهجن الشحانية مع المشاقب محمد بن خالد العطية من شاقب في ليلة البارحة وقدم لنا السمح خاطفا الخنجر ليقدم لنا انطلاقات الشعار الأدعم يمني النفس بالحضور المميز أيضا يقدم انطلاقات مميزة في هذا المساء مع أشواط الذهب. ليتواجد عيار على المركز الأول بهذه اللحظات. المركز الثاني نرى مشاهدينا الكرام التقدم حفلنا الكريم والانطلاق من الجانب الأيمن بحضور وتواجد الشيقر من حضر وعبر نحو المركز الثاني. تعود الملكية لهجن الشحانية بمتابعة الشبل جابر بن سالم بن فاران. المركز الثالث التواجد من شوباش. تعود الملكية لهجن الشحانية والتضمير مع محمد بن خالد العطية. الفايز على المركز الرابع مع أيضا الشعار الأدعم بمتابعة الذهبي. خامس المراكز من خطف المركز الرابع بهذه اللحظات وصل ودان بالنواميس ودان بالتهاني يحضر على المركز الرابع يحمل لنا شعار هجن الشحانية بمتابعة محمد بن خالد العطية من يرافق بعملية التضمير. إذا حفلنا الكريم متابعينا الأعزاء هذه هي الأسماء الحاضرة الخمسة الأولى الباحثة عن الفوز وعن الناموس بهذه التحديات والانطلاقات والمنافسات مع انتصاف المسافة مع انتصاف المسيرة مع تحديات وانطلاقات هذا الشوط المنطلق. لنعود بحضراتكم إلى البداية وإلى المركز الأول لنتابع عيار على المركز الأول. عيار وعيار المتواجد والمنطلق على البداية. وعلى المركز الأول تعود الملكية لهجن الشحانية والتضمير مع محمد بن خالد العطية من يرافق بعملية التضمير ومن يقدم لنا تحديات هذا الشعار والحضور الجميل في هذا الصباح ليطمن جماهير هذا الشعار بأن هذا الشعار حاضر بتحدياته حاضر بانطلاقاته وبمنافساته. المركز الثاني نتابع معكم التقدم من الشيقر على المركز الثاني. تعود الملكية لهجن الشحانية يتابع شبل المضمرين يقدم لنا انطلاقات وتحديات يا شيقر اللي بدأ باستراحة محارب ينطلق بتحدياته على المركز الثاني. المركز الثالث والرابع أرى وتابع شوباش ودان غادمة مع المركزين الثالث والرابع تحمل لنا شعار الشحانية بمتابعة المشاقب محمد بن خالد العطية. المركز الخامس وصول من قبل الفايز. تعود ملكية الشحانية بمتابعة سالم بن فاران المري من يقدم لنا الفايز. وهنالك خلف الفايز أسماء قادمة آتية لا محالة بتحديات وانطلاقات هذا الشوط. لنرى هذه الأسماء اللي بدأت بالقدوم بدأت بالظهور بهذه اللحظات وترقبوا قدومها في الوقت الحاسم من مجريات هذا الشوط. لنعود إلى البداية لنعود إلى المقدمة إلى الصدارة إلى الانطلاق والأداء الكبير من قبل عيار على المركز الأول على البداية والصدارة ومع انطلاقة أولى المراكز ليحضر بشعاره يرقص حبا وطربا وعشقا للناموس مع المركز الأول. تعود الملكية عيار لهجن الشحانية بمتابعة محمد بن خالد العطية. المركز الثاني الشيقر
الشيقر. على المركز الثاني تعود الملكية لهجن الشحانية بمتابعة جابر بن سالم بفران. المركز الثالث أرى وأتابع شوباش مع المركز الثالث تعود الملكية لهجن الشحانية. المركز الرابع القادم ودان لهجن الشحانية. الثالث والرابع والمركز الأول بمتابعة المشاغب. المركز الثاني بمتابعة الشبل. المركز الخامس يقدم لنا الذهبي الفايز لهجن الشحانية. وأرى وأتابع أيضا قدوم شعار سعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد الثاني حمد بن طالب العمارة من يقدم لنا وسام مع المركز الخامس في هذه اللحظات أو بقدوم نحو النداء. لكن إلى البداية نعود إلى المقدمة، نعود إلى البداية، نسير مع انطلاقات وتحديات أولى المراكز. الله يا عيار من العيار الثقيل يقدم لنا الانطلاق المثير على المركز الأول. يا من تتابعنا وتستمع لنا عبر أثير الراديو، نرى ونتابع انطلاقات عيار الله يا الانطلاق المثير، التحدي الكبير على البداية على المقدمة. وهنالك القادم شوباش عيار شوباش هجن الشحانية. المشاغب اليوم يومك يا المشاغب، اليوم يومك مع تحديات هذا الشعار، مع انطلاقات هذا الشعار. النقطة الرابعة بطريقها نحو المشاغب مع تحديات البداية، مع تحديات المركز الأول والصدارة، ومع تواجد عيار على المركز الأول على البداية. 4 يا الشعار الأدعم، 4. والنقطة الرابعة يا المشاغب الثاني والتبريكات على هذا الفوز المستحق. المركز الثاني وصل مشاهدينا الكرام شوباش مع هجن الشحاني مع المشاغب. المركز الثالث كان الوصول من قبل الشيقر لهجن الشحانية. رابعا وصل ودان لهجن الشحانية. خامسا كان الوصول من قبل مزعل لهجن الشحانية. مشاهدينا الكرام متابعينا الأعزاء، تابعنا معكم المنافسة التي حضرت في هذا الشوط وشاهدنا الانطلاق الجميل والمثير من قبل عيار الذي حضر معنا بانطلاقته مع مسيرة الشوطين الذي انقضى قبل قليل. 9 دقائق 11 ثانية جزءا وحيدا من الثانية. التهاني والتبريكات نزفها لهجن الشحانية، والتهنئة موصولة للمشاغب من قدم لنا في هذا الصباح هذا الشعار الأدعم مع عالية ومع الدحيل، وكذلك قدم لنا الغابضة ليقدم لنا عيار في شوطنا الذي انقضى قبل قليل. المركز الثاني كان الوصول من قبل شوباش 9 دقائق 11 ثانية 69 جزء من الثانية. التبريكات لهجن الشحانية والتهنئة لمحمد بن خالد العطية. المركز الثالث كان الوصول من قبل الشيقر. هذه لحظة وصول الشيقر وقدوم نحو خط النهاية حاصلا على المركز الثالث في شوطنا السادس. توقيت الزمن 9 دقائق 17 ثانية 25 جزء من الثانية. التهاني والتبريكات لهجن الشحانية والتهنئة لجابر بن سالم بن فاران. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الأخوة مشاهدينا ومتابعينا الكرام، انطلق شوطنا السابع، نتابع وإياكم في هذه اللحظات. هنا هذه الجذاع الإبكار والمسافة هي 6 كيلومترات. نتابع وإياكم هذه الانطلاقة والاندفاع لشوطنا السابع. نتابع هنا المقدمة والصدارة مع المركز الأول ومع هوشة لهجن الغرافة وبقيادة سالم بن عامر المدهوشي على المقدمة وعلى المركز الأول، بينما النقلة على المركز الثاني والمركز الثاني. نتابع هناك أيضا حفلة على المركز الثاني لهجن المرخية وبقيادة محمد بن حميد بركان الوهيبي على المركز الثاني، بينما النقلة على المركز الثالث. نتابع القدوم من زمجرة لهجن الشقب وأيضا بقيادة المضمر سالم بن جابر بن جبران المري، أيضا قادم مع هنا زمجرة على المركز الثاني. في هذه اللحظات تغير، بينما أيضا نرى وصول في هذه اللحظات وقدوم آخر من اللي وصلت الاعتماد لهجن الشحانية ومع الشبل جابر بن سالم بن فاران المري مع المركز
المركز الرابع يغير إلى المركز الثالث في هذه اللحظات، واندفاعته في ثالث المراكز. نتابع وإياكم هنا المركز الخامس. نتابع هناك شموخ لهجن الشحانية ومع المشاغب محمد بن خالد العطية. نتابع وإياكم هذا النداء الأول للخمس المراكز الأولى، للخمس المراكز الأولى المتقدمة المنطلقة المندفعة في هذا الشوط، ونتابع هذه الأسماء هنا مع هذا الأداء والتميز مع أيضا هجن أصحاب السمو والشيوخ. نتابع في هذه اللحظات اندفاعة هذه المقدمة، ولكن زمجرة تغير مباشرة إلى مقدمة الشوط إلى الصدارة. هنا نتابعها، نتابع زمجرة لهجن الشقب وبقيادة سالم بن جابر بن جبران. هذه النتيجة هنا مع مقدمة الشوط ومع المركز الأول واندفاعتها، بينما في الوصافة تصل هنا أيضا اعتماد لهجن الشحانية مع الشبل جابر بن سالم بن فاران المري. والمركز الثالث، المركز الثالث تصلنا مصيحة لهجن البدع وبقيادة راشد بن حمد بن علي المدهوشي مع المركز الثالث في هذه اللحظات. المركز الرابع نتابع في هذه اللحظات الكايدة لهجن الشحانية ومع الذهبي سالم بن فاران المري في هذه النداء مع رابع المراكز. والمركز الخامس نتابع الوصول هنا في هذه اللحظات مع شموخ لهجن الشحانية والمشاغب محمد بن خالد العطية. هذه النتيجة للخمس المراكز الأولى، للخمس المراكز الأولى. نتابع هذا التحدي والتنافس الشيق مع المقدمة والصدارة دائما وأبدا. نتابع هناك في المقدمة، هناك المركز الأول زمجرة اللي على المقدمة لهجن الشقب وبقيادة سالم بن جابر بن جبران المري. من يتابعها، من يرافق زمجرة في مقدمة هذا الشوط مندفعة ومنطلقة مع انتصاف المسافة. يا سلام. بينما المركز الثاني نتابع هنا المركز الثاني والوصول من أيضا اللي هي اعتماد لهجن الشحانية ومع الشبل جابر بن سالم بن فاران المري. من يرافق اعتماد على المركز الثاني منطلقة ومندفعة. بينما هناك على المركز الثالث، على المركز الثالث مصيحة لهجن البدع وبقيادة راشد بن حمد بن علي المدهوشي. هنا نتابع القدوم أيضا مع الكايدة اللي بدأت أيضا تصل في هذه اللحظات، تغير من مركز إلى مركز. نتابع الكايدة لهجن الشحانية وبقيادة الذهبي سالم بن فاران المري. بينما المركز الخامس نتابع هناك اللي هي شموخ لهجن الشحانية وبقيادة المشاغب محمد بن خالد العطية. يا سلام هذا الشوط والتحدي هنا مع المنافسة والقوة والإثارة في هذا الشوط. ونعود مباشرة إلى مقدمة الشوط وإلى المركز الأول وإلى زمجرة. زمجرة اللي في المقدمة، زمجرة مع المركز الأول منطلقة ومندفعة في مقدمة هذا الشوط، مندفعة في هذا الأداء المتميز. نتابع هناك، نتابع هناك زمجرة لهجن الشقب وبقيادة سالم بن جابر أيضا بن جبران مع المركز الأول مع المقدمة مع الصدارة مندفعة. زمجرة مندفعة في هذه اللحظات نتابعها. ولكن المركز الثاني، شوف المركز الثاني وانطلاقة اعتماد لهجن الشحانية ومع الشبل جابر بن سالم بن فاران المري. المركز الثالث الكايدة، الكايدة لهجن الشحانية وبقيادة الذهبي سالم بن فاران المري. المركز الرابع شموخ، تصل شموخ لهجن الشحانية والمشاغب محمد بن خالد العطية. بينما المركز الخامس نتابع هنا روعة لهجن الشحانية والمشاغب محمد بن خالد العطية. يا سلام هذا الأداء والتميز. يا سلام. هنا نتابع الاندفاع والمقدمة، ولكن زمجرة، زمجرة على المقدمة، على المركز الأول، على الصدارة، على التحدي، على التنافس. يا سلام يا سلام على هذا الأداء. نتابعها هنا في هذه اللحظات عبر شاشة قناة الريان الفضائية. يا سلام مع هذا النقل الحي والمباشر لهذا المهرجان، مهرجان المؤسس. نتابع في هذه اللحظات الاندفاع والانطلاق من زمجرة. الله يا زمجرة، بدأت هنا بالجد، بدأت بالانطلاق مع أيضا 1500 متر الأخيرة هنا مع زمجرة مع المقدمة. بينما المركز الثاني نتابع المركز الثاني اعتماد لهجن الشحانية وأيضا الشبل جابر بن سالم بن فاران من يتابعها. بينما المركز الثالث الكايدة،
لهجن الشحانية ومع الذهبي سالم بن فران المري، بينما المركز الرابع وصلت روعة لهجن الشحانية والمشاغب محمد بن خالد العطية. يصل في هذه اللحظات، يصل ويندفع هنا في هذا الأداء. نتابع هناك المركز الخامس اللي هي ايضا شموخ لهجن الشحانيه والمشاغب محمد بن خالد العطيه، ولكن بنعود الى زمجره وبوابه الكيلو، بوابه الكيلو المتر الاخير. نتابع زمجره لهجن الشقب على المقدمه، ولكن اعتماد، شوفوا اعتماد وشوفوا روعه واعتماد وروعه. يا سلام بدلوا على المقدمه في هذه اللحظات، اندفعوا هنا في هذا الاداء والتميز، وايضا انحصر النداء بين الثنتين اللي على المقدمه. اعتماد وروعه يا سلام مع 700 متر الاخيره، التنافس الشيق ما بين الثنتين، ولكن اعتماد لهجن الشحانيه بقياده الشبل جابر بن سالم بن فران المري، ولكن هنا روعه تشكل الخطر روعه، ولكن اعتماد روعه الامتار الاخيره، الامتار الخطيره. يا سلام الله على هذا الاداء والتميز مع اعتماد مع الشبل جابر بن سالم بن فران المري. نشاهد هنا اعتماد بهذا الاداء، بالانطلاق بالاندفاع مع اعتماد. روعه تحاول، ولكن اعتماد خلصت الشوط وذهبت بالسلام. سلام وتحيه واحترام مع اعتماد لهجن الشحانيه، والتهنئه موصوله للشبل جابر بن سالم بن فران المري. نتابع انطلاقتها الى خط النهايه معلنها الفوز والناموس. تهانينا لهجن الشحانيه، والتهنئه موصوله ايضا الشبل جابر بن سالم بن فران المري، بينما وصلت روعه على المركز الثاني لهجن الشحانيه والمشاغب محمد بن خالد العطيه. المركز الثالث وصلت حفله لهجن المرخيه مع محمد بن حميد بن راكان بن جيم الوهيبي. المركز الرابع زمجره لهجن الشقب بقياده بن جبران. المركز الخامس الكايدة هجن الشحانية والذهبي سالم بن فران المري. نتابع وإياكم هذا الشوط ووصول اعتماد الذي اعتمدت أوراق هذا الشوط وسجلت هذا الشوط في رصيدها وسجلها. نتابعها هنا في ساعة وصولها إلى خط النهاية 9 دقائق 16 ثانية 93 جزء من الثانية. تهانينا الهجن الشحانية، والتهنئة موصولة للشبل جابر بن سالم بن فران المري. وصلت روعة على المركز الثاني، توقيتها 9 دقائق 17 ثانية 51 جزء من الثانية. تهانينا وناموس لهجن الشحانية، والتهاني موصولة للمشاغب محمد بن خالد العطية. وصلت على المركز الثالث اللي هي حفلة تصلنا أيضا في الأمتار الأخيرة، ما جبنا لها طاري حفلة إلا هنا أيضا مع 9 دقائق 20 ثانية بدون أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس أيضا لمالك حفلة هجن المرخية، والتهنئة موصولة أيضا لمضمرها محمد بن حميد بن راكان بن جيم الوهيبي. بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا ومتابعينا الكرام، اسعد الله صباحكم بكل خير وبركة من هنا من ميدان التحدي. نرحب بحضراتكم مع انطلاقة الشوط الثامن، وهو شوط خاص للقعدان الجذاع لشعارات أصحاب السمو الشيوخ والسعادة ضمن مهرجان المؤسس الشيخ جاسم بن محمد بن ثاني طيب الله ثراه. نتابع مشاهدينا الكرام في هذا التحدي وفي هذا الانطلاق على أول المراكز لهب لسعادة الشيخ فهد بن سعود بن فهد بن عبد العزيز آل ثاني، بمتابعة حسين بن محمد بن سالم بن سفران المري من يقدم لنا لهب على أول المراكز. بينما المركز الثاني الوصول في هذه اللحظات والتقدم من قبل الشامخ لسعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن أحمد آل ثاني ومتعب بن عبد الله بن راشد بن فيدان المري. بينما المركز الثالث من الجانب الآخر القادم العنيد لهجن الشحانية بمتابعة الشبل جابر بن سالم بن فران المري. والمركز الرابع نتابع الوصول والتقدم مشاهدينا الكرام في هذا الانطلاق الفارع لهجن الشحانية بمتابعة المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية. والمركز الخامس خامس التحديات نجد في هذه اللحظات الوصول والتقدم مشاهدينا الكرام
بشعار هجن المرقاب بمتابعة سعود بن علي بن حمد المحاربي. هنا يقدم مرقاب على مستوى المركز الخامس. هذه النتيجة مشاهدي الأعزاء للنداء الأول في هذا الشوط الثامن. نتابع تحديات سن الإجذاع، سن الإبداع والتحدي، ونعود مجددا إلى العنيد اللي غير على مقدمة هذا الشوط، يحمل شعار هجن الشحانية، والشبل جابر بن سالم بن فران المري على أول المراكز، بينما المركز الثاني الوصول والتقدم مشاهدي الاعزاء من الجانب الاخر لهب لسعاده الشيخ فهد بن سعود بن فهد بن عبد العزيز ال ثاني، وحسيب محمد بن سالم بن سفران المري في المتابعه والتضمير، بينما الشامخ في المركز الثالث لسعاده الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن احمد ال ثاني، ومتعب بن عبد الله بن راشد بن فيدان المري. هذه النتيجه مشاهدي الاعزاء للمراكز الثلاث الاولى. كما نتابع 3 مراكز في موقع واحد في تحدي ثلاثي حتى هذه اللحظات، بينما المركز الرابع نتابع الوصول الفارع لهجن الشحانية والمضمر المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية، وخامس المراكز وخامس المنطلقين في هذا التحدي الكبير يصل مرقاب لهجن المرقاب وسعود بن علي بن حمد المحاربي. هذه النتيجة مشاهدينا الأعزاء للمراكز الخمس الأولى، ونترقب دخول جديد على المراكز المندفعة. هذه المراكز الأولى. نعود مباشرة إلى المقدمة لنتابع الأمور اللي في هذه اللحظات اللي تغيرت. العنيد على المركز الأول لهجن الشحانية بمتابعة الشبل جابر بن سالم بن فران المري، بينما الشامخ في المركز الثاني لسعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن احمد ال ثاني. وهنا ايضا الوصول والتحدي مشاهدي الاعزاء على ثالث المراكز، ياتي شعار سعاده الشيخ فهد بن سعود بن فهد بن عبد العزيز ال ثاني مع لهب اللي غير مباشره وخطف المركز الاول، والمضمر حسين بن محمد بن سالم بن سفران المري، بينما المركز الرابع القدوم من قبل الفارع لهجن الشحانيه، والمركز الخامس مرقاب لهجن المرقاب القادم على مستوى خامس المراكز. هذه النتيجة مشاهدينا الأعزاء للمراكز الخمس الأولى، ولكن نعود إلى الشامخ. يا سلام يا الشامخ، غير مباشرة إلى أول المراكز وانطلق إلى نحو الناموس لسعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن أحمد ال ثاني، ومتعب بن عبد الله بن راشد بن فيدان المري يتواجد في هذا الموقع ليقدم لنا الشامخ بتحدياته الجميلة وبانطلاقه الرائع. الشامخ مع البداية، بينما المركز الثاني العنيد لهجن الشحانية بمتابعة الشبل جابر بن سالم بن فران المري، بينما المركز الثالث الفارع لهجن الشحانية بتواجد المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية. هذه الأسماء الثلاثية، بينما المركز الرابع وصل في هذا التحدي مرقاب لهجن المرقاب وسعود بن علي بن حمد المحاربي، وخامس المراكز يتراجع لهب لسعادة الشيخ فهد بن سعود بن فهد بن عبد العزيز ال ثاني، وحسين بن محمد بن سالم بن سفران المري، ولكن القادم نول بشعار هجن الشحانية بمتابعة المضمر الذهبي سالم بن فران المري يتقدم في هذه اللحظات مع خامس المراكز. هذه النتيجة مشاهدينا الكرام للمراكز الخمس الأولى. نعود مجددا إلى الصدارة، نعود إلى المقدمة لنتابع التحدي، لنتابع الإثارة مع الشامخ لسعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن احمد ال ثاني، ومتعب بن عبد الله بن راشد بن فيدان المري يقدم الشامخ في التحدي الاول وفي الانطلاق الاول. يا سلام يا سلام، الشامخ مع البدايه، الشامخ مع الناموس حتى هذه اللحظات، ولكن الوصول من شعار هجن الشحانيه، شعار هجن الشحانيه الشعار الادعم القادم بكل قوه مع الفارع بمتابعه المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطيه. والمركز الثالث يتقدم شعار هجن المرقاب بمتابعة مرقاب هنا سعود بن علي بن حمد المحاربي، بينما المركز الرابع نتابع الوصول والتقدم مشاهدين الاعزاء نول لهجن الشحانيه الذهبي سالم بن فران المري، ولكن يتدخل شعار هجن الشقب بهنا من خلال مروح وسالم بن جبراب
سالم بن جابر بن جبران المري البطل يتدخل في هذه اللحظات مع مروح في المركز الخامس، ولكن نعود مع لائحة 1200 عن الناموس. الشامخ مع البداية، الله يا الشامخ مشاهدينا الأعزاء يتصدر وينطلق في المركز الأول، يحمل الرقم 1 وهو في المركز الأول لسعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن أحمد آل ثاني ومتعب بن عبد الله بن راشد بن فيدان المري. ولكن القادم الله ينول لهجن الشحانية الذهبي سالم بن فران المري. القادم معنول على مستوى المركز الثاني، ولكن مرقاب يتحرك أيضا. مرقاب يعلن التحدي والتواجد بشعار هجن المرقاب وسعود بن علي بن حمد المحاربي. هذه المراكز الأولى، ولكن نعود إلى نول اللي غير مباشرة إلى المركز الأول. يلازم الشامخ، هذا هو نول على الصدارة لهجن الشحانية الذهبي سالم بن فران المري. ولكن الشامخ يريد أن يشمخ بناموس هذا الشوط بشعار سعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن احمد آل ثاني متعب بن عبد الله بن راشد بن فيدان المري في المتابعة. ولكن نول يصمد إلى الأمتار الأخيرة، ينطلق بالمركز الأول. يا سلام يا شعار هجن الشحانية الذهبي سالم بن فران المري. تهانينا والناموس على فوز نول بالمركز الأول. نول مشاهدين الأعزاء يخطف هذا الناموس المميز. تهانينا والناموس لهجن الشحانية على فوز نول بالمركز الأول، والتهنئة للذهبي سالم بن فران المري. المركز الثاني الشامخ لسعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن حمد آل ثاني. المركز الثالث مرقاب لهجن المرقاب. المركز الرابع جاء في مشاهدي الأعزاء مروح لهجن الشقب، بينما خامس المراكز كان الوصول من قبل الفارع لهجن الشحانية. هذه هي المراكز الخمسة الأولى مشاهدينا الكرام. تهانينا والناموس لهجن الشحانية على فوز نول بالمركز الأول، والتهنئة للذهبي سالم بن فران المري. من تابع نول إلى خط النهاية. التوقيت الزمني مشاهدي الأعزاء ساعة وصول نول إلى خط النهاية محقق الناموس 9 دقائق 17 ثانية 20 جزء من الثانية. تهانينا وألف مبروك. بينما المركز الثاني حل فيه مشاهدينا الكرام الشامخ لسعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن أحمد آل ثاني 9 دقائق 18 ثانية 44 جزء من الثاني. تهانينا وناموس لمتعب بن عبد الله بن راشد بن فيدان المري. بينما المركز الثالث كان الوصول مشاهدينا الكرام من قبل المرقاب لهجن المرقاب وسعود بن علي بن حمد المحاربي. التوقيت الزمني 9 دقائق 22 ثانية 45 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لجميع الفائزين. الرحمن الرحيم. بسم الله نبدأ وعلى بركة الله نستعين. مشاهدينا الكرام متابعينا في كل مكان نحييكم بتحية الإسلام، فسلام من الله عليكم ورحمته تعالى وبركاته. متواصلين مع حضراتكم من هنا من ميدان الشحانية للسباقات الهجن ضمن منافسات وتحديات مهرجان المؤسس في 6 أيام، لنتابع مع حضراتكم في صباح هذا اليوم انطلاقات سن الإذاعة مع هجن أصحاب السمو والشيوخ والسعادة. ينطلق ويعلن على بركة الله شوطنا التاسع من أشواطنا في هذه الفترة الصباحية. نتابع مع 6 كيلومترات هذه الانطلاقة والتحديات الرائعة مع هجن أصحاب السمو والشيوخ والسعادة على أرضية ميدان الشحانية. نبدأ مباشرة بالتعرف على ال5 المراكز المتقدمة في هذا الشوط، بداية مع المركز الأول مع الصدارة هذه شعلة في مقدمة هذا الشوط. من تتقدم من هجن الشقب يضمرها سالم بن جابر بن محسن الجربوع المري الذي يتقدم مع البداية الأولى. يصل هناك مع تقدم شعار هجن الشقب بتقدم شعلة. بينما في المركز الثاني
ثاني المراكز. هذه نوايد القادمة من مؤسسة هجن الشحانية ويضمرها المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية الذي يتقدم مع نوايد على مستوى المركز الثاني. أما في ثالث المراكز مياس متواجدة في تحديات هذا الشوط بشعار سعادة الشيخ علي بن عبد الرحمن بن حسن آل ثاني منطلقة في ثالث المراكز. ولكن من الجانب الآخر عروبة تتقدم في هذه اللحظات تغير إلى ثالث المراكز بشعار هجن الغرافة. السعيد بن راشد الزعبي يصل الجنرال هناك ليتابع تحركات عروبة. المركز الخامس، خامس المراكز وصلت محمية تحمل الرقم 1 من هجن الغرافة متقدمة في هذا الشوط. سالم بن عامر بن راشد المدهوشي مدهش المضمرين من يتواصل مع محمية على خامس المراكز. هذه الخمس المراكز المتقدمة، هذه الخمس المراكز المندفعة في أول إذاعة في مسار هذا الشوط مع أول أمتارنا هنا مع تحديات هذا الصباح. 6 كيلومترات الحاضرة مع تحديات سن الإذاع وهجن أصحاب السمو والشيوخ والسعادة نتابعها في انطلاقات صباحية ولا أجمل هنا على ميدان الشحانية في مهرجان المؤسس طيب الله ثراه. نعود مشاهدينا الأعزاء لنتابع مجريات هذا الشوط مع الخمس المراكز المتقدمة والمندفعة هنا في هذه المجموعة الجميلة اللي نتابعها هناك في قمة هذا الشوط وتبادل المراكز. هنا نتابع تحديات شعار هجن الغرافة الذي بدأ يسير مع عروبة في مقدمة هذا الشوط. تتقدم في هذا الأداء الجميل سعيد بن راشد الزعبي، يتواجد الجنرال ليقدم تحدياته، ولكن الشوف التقدم في هذه اللحظات من اعتزاز اللي غيرت مباشرة اقتحمت الصدارة بشعار سعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن أحمد آل ثاني. محسن بن علي بن مبارك بن سالم الفراج في عملية التضمير من يتقدم مع اعتزاز في هذه اللحظات إلى مقدمة هذا الشوط. هجن الغرافة تتواجد في مركز الوصافة من خلال تواجد عروبة على المركز الثاني. هجن الغرافة تنطلق مع عروبة في تحديات ثاني المراكز. سعيد بن راشد الزعبي ينطلق هناك مع تحديات عروبة، بينما في ثالث المراكز أتابع التواجد من محمية من هجن الغرافة متواجدة في مسار وتحديات هذا الشوط مع مدهش المضمرين. سالم بن عامر بن راشد المدهوشي ينطلق مع محمية على المركز الثالث. ناخذ اللي في رابع المراكز شعله من تراجعت على المركز الرابع من هجن الشقب. يتواجد سالم بن جابر بن محسن الجربوعي، يتواجد البطل مع تحديات شعله على رابع المراكز. بينما في خامس المراكز المركز الخامس مياس قادم بشعار سعادة الشيخ علي بن عبد الرحمن بن حسن آل ثاني منطلقة في خامس المراكز. هذه الخمس المراكز المتقدمة، بينما تابع هناك مع الكادر السفلي الأعداد والشعارات القادمة أسماء لم يحن موعد دخولها وتواجدها مع الخمس المراكز المذاعة نتابعها في هذه اللحظات من خلال هذه اللقطات الجميلة مع الكادر السفلي نتابعها من خلال قناة الريان. أيضا المتابعة في هذا التحدي الجميل في عالم الأصايل وتحديات هذه الرياضة العربية الأصيلة. نعود مباشرة إلى مقدمة الشوط لنتابع الخماسية المتقدمة. هل من تغيير طرى وجرى على مقدمة الشوط؟ إلا أن اعتزاز لا زالت في موقع التحدي، لا زالت اعتزاز من تقود هذه الأسماء منطلقة بالمركز الأول في تحديات القمة بتحديات هذا الشعار الكبير، شعار سعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن أحمد آل ثاني. محسن بن علي بن مبارك الفراج من يسير مع تحديات اعتزاز في قمة هذا الشوط. ولكن هجن الغرافة متواجدة بقوة في هذا الشوط، متواجدة مع اسمين. تتقدم محمية على ثاني المراكز مع مدهش المضمرين في هذه اللحظات. سالم بن عامر بن راشد المدهوشي بدأ يسير مع تحديات محمية على المركز
الثاني. وفي ثالث المراكز عروبة من هجن الغرافة يتواجد الجنرال سعيد بن راشد الزعبي، ولكن شعلة في المركز الرابع. وصل بن جبران، وصلت هناك هجن الشقب تنطلق مع تحديات رابع المراكز من خلال انطلاقة شعلة. يتواجد البطل هناك بن جبران ليقدم لنا شعلة على رابع المراكز. هجن الشحانية بدأت تقترب مشاهدينا الأعزاء، وصلت من خلال انطلاقة نوايد، بدأ التسهير بالتحديات الكبيرة. وصل المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية يتواجد مع تحديات نوايد في المركز الخامس، واسم جديد بدأ ينضم. وصلت الماهر، يا سلام، اشتعلت المنافسة، التهب الشوط هنا مع أجواء الكيلومتر الأخير، بوابة العبور نحو الناموس والانتصار، يعني التحديات الأخيرة. لكن شوف المقدمة، يا سلام يا اعتزاز، يا سلام يا اعتزاز. أهالي عين خالد حاضرين بقوة في هذا الشوط من خلال انطلاقة اعتزاز اللي انطلقت مباشرة في تحديات هذا المسار نحو خط النهاية، تبغي الناموس والانتصار لسعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن أحمد آل ثاني، محسن بن علي بن مبارك بن سالم الفراج يتقدم مع اعتزاز في مقدمة الشوط. اجن الشقب قادمة مع شعلة تبغي تستعيد حقوقها المنهوبة. وصل بن جبران، وصل البطل مع تحديات شعلة. وثالث المراكز هجن الغرافة الماهر قادمة من هجن الشحانية في المركز الرابع، وهجن الغرافة في خامس المراكز. لكن على ما يبدو أن شوط اعتزاز، الشوط مع اعتزاز، أقلعت اعتزاز، ما شاء الله تبارك الرحمن. سلام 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 لهذا الشعار الكبير، شعار سعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن أحمد آل ثاني، محسن بن علي بن مبارك بن سالم الفراج يقدم تحديات اعتزاز، ينطلق مع اعتزاز مع ناموس هذا الشوط. سلام لاعتزاز، سلام، ومشكور يا الفراج على تقديم اعتزاز في هذا الشوط بتحدي كبير وانطلاق مميز. بينما ثاني المراكز من وصلت الشعلة في المركز الثاني من هجن الشقب مع بن جبران. المركز الثالث الماهر من هجن الشحانية بمتابعة المشاغب. بينما رابع المراكز محمية من هجن الغرافة سالم بن عامر المدهوش. المركز الخامس الظبي من هجن الشحانية مع الذهبي سالم بن فران المري. هذه نتيجتنا مشاهدينا الأعزاء، ولكن اعتزاز بطلة لهذا الشوط لسعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن أحمد آل ثاني. توقيتها الزمني قطعت 6 كيلومتر في 9 دقائق 20 ثانية 38 جزء من الثانية. تهانينا لسعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد بن أحمد آل ثاني، والتهنئة لمحسن بن علي بن مبارك بن سالم الفراج الذي قدم اعتزاز في هذا الشوط بتحدي كبير وانطلاقا ولا أجمل مع اللحظات الأخيرة. مشاهدينا الكرام، المركز الثاني هجن الشقب وصلت مع شعلة، وتوقيت شعلة هو 9 دقائق 25 ثانية 62 جزء من الثاني. تهانينا لهجن الشقب، والتهنئة موصولة لسالم بن جابر بن محسن الجربوعي المري. أما ثالث المراكز فوصلت محمية في المركز الثالث من هجن الغرافة في 9 دقائق 27 ثانية 22 جزء من الثانية. تهانينا لهجن الغرافة، والتهنئة موصولة لسالم بن عامر بن راشد المدهوشي. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الحفل الكريم، مشاهدينا متابعينا الكرام، عشاق الأصالة والتراث، محبين رياضة سباقات الهجن العربية الأصيلة، أسعد الله صباحكم وجميع أوقاتكم بكل خير ومحبة وسلام. نجدد لكم التحية واللقاء هنا من أرضية ميدان الشحانية، ميدان التحدي لسباقات الهجن العربية الأصيلة ضمن هذا المهرجان السنوي الكبير، مهرجان المؤسس طيب الله ثرى. نسير في هذا اليوم مع انطلاقات سن الإذاع وهجن أصحاب السمو الشيوخ والسعادة. نسير مع شوطنا العاشر ختام هذه الأشواط الصباحية
المميزة مباشرة مع المركز الأول على مسار 6 كيلومترات، هي المسافة الحاضرة والمقررة في هذا الصباح، مباشرة مع المركز الأول وصدارة هذا الشوط. هناك من تأتينا مع البداية وتتقدم الواعية بشعار هجن الشحانية، وبمتابعة الذهبي سالم بن فاران المري من يتابع الواعية مع المركز الأول وصدارة هذا الشوط، بينما أتابع المركز الثاني اللي تتقدم في ثاني التحديات في هذا المسار المميز والجميل الحاضر بتحدياته الرائعة والجميلة في هذا الانطلاق المميز. هناك اللي قادما نسايم بشعار سعادة الشيخ فهد بن سعود بن فهد بن عبد العزيز آل ثاني، ويضمرها حسين بن محمد بن سالم آل سفران، بينما المركز الثالث وتابع التقدم والوصول مع ثالث التحديات في هذا الانطلاق المميز والجميل. المركز الثالث شعار هجن الشحانية مع المركز الثالث في هذا المسار المميز، وبمتابعة الشبل جابر بن سالم بن فاران اشتعال تتقدم مع المركز الثالث. المركز الرابع ناخذ المركز الرابع في هذا الانطلاق المميز والجميل الحاضر بتحدياتها الرائعة والجميلة. هناك قمة لهجن الشحانية ويضمرها المشاغب محمد بن خالد العطية. المركز الخامس وصول وتقدم مع المركز الخامس. المركز الخامس اللي واصل في هذه اللحظات تتقدم هناك في هذا المسار الفلوجة لهجن الشحانية، وبمتابعة الشبل جابر بن سالم بن فاران من يتابع الفلوجة مع المركز الخامس. هكذا هي الأسماء المتقدمة الأولى في هذا الانطلاق المميز والجميل الحاضرة بتحدياتها الرائعة والجميلة في مسار وتحديات هذا الشوط. ولكن العودة مع البداية نعود مع المركز الأول وصدارة هذا الشوط اللي غيرت وانتقلت انتقالة مباشرة نحو المركز الأول في هذا المسار المميز والجميل، اشتعال لهجن الشحانية ويضمرها الشبل جابر بن سالم بن فاران المري. هناك مع البداية من أيضا اقتحمت الصدارة في هذا الانطلاق المميز والجميل، بينما المركز الثاني أتابع نسايم بشعار سعادة الشيخ فهد بن سعود بن فهد بن عبد العزيز آل ثاني، حسين بن محمد بن سالم آل سفران من يتابعها في عملية التضمير. المركز الثالث وصول وتقدم من الواعية لهجن الشحانية ويضمرها الذهبي سالم بن فاران المري مع المركز الثالث. المركز الرابع تتقدم هنا مشاهدينا الكرام قمة لهجن الشحانية وبمتابعة المشاغب محمد بن خالد العطية مع المركز الرابع. المركز الخامس اللي واصل في هذا الانطلاق المميز وصلت صدى لهجن المرخية محمد بن حميد بن راكان الوهيبي من يتابع صدى بتحدياتها المميزة والجميلة مع المركز الخامس. هكذا هي الأسماء المتقدمة في هذا الانطلاق الرائع والجميل الحاضر بتحدياتها المميزة والجميلة في مسار شوط الختام. لكن عودة مع البداية نعود مع المركز الأول وصدارة هذا الشوط. هناك البداية مع نسايم اللي غيرت وانتقلت انتقال مباشرة نحو صدارة هذا الشوط من خلال هذا التواجد الجميل لشعار سعادة الشيخ فهد بن سعود بن فهد بن عبد العزيز آل ثاني، حسين بن محمد بن سالم آل سفران من يتابع ويراقب. هناك مشاهدينا الكرام هذا الشعار المميز والجميل مع البداية من خلال تواجد نسايم. المركز الثاني وتابع التقدم والوصول من اشتعال لهجن الشحانية وبمتابعة الشبل جابر بن سالم بن فاران المري مع ثاني التحديات. المركز الثالث وصول وقدوم من قمة لهجن الشحانية ويضمرها المشاغب محمد بن خالد العطية. المركز الرابع اللي واصل في هذا المسار المميز والجميل الواعية لهجن الشحانية وبمتابعة الذهبي سالم بن فاران المري. خامس التحديات هجن المرخية تتقدم مع صدى محمد بن حميد بن راكان من يتابع أيضا هذا الشعار مع المركز الخامس. هناك أسماء حاضرة خلف الخمسة المراكز الأولى حاضرة بتحدياتها المميزة والجميلة. يا سلام، تابع أول الواصلين اللي وصلت واختطفت المركز الخامس في هذا المسار، تقدمت باللورة لهجن الشحانية وبمتابعة المشاغب محمد بن خالد العطية من يقدم لنا باللورة بتحدياتها المميزة والجميلة. أيضا وصول مولى لسعادة الشيخ جاسم بن سعود بن فهد بن جاسم آل ثاني، جابر بن علي بن جابر بن جرحب المري من يتابع هذا الشعار مع المركز الخامس. هكذا هي الأسماء المتقدمة الأولى في هذا الانطلاق المميز والجميل. ولكن العودة مع البداية
البداية نعود مع المركز الأول. نسايم يا نسايم هناك مع البداية مع المركز الأول بشعارها المميز والجميل، شعار سعادة الشيخ فهد بن سعود بن فهد بن عبد العزيز آل ثاني، حسين بن محمد بن سالم آل سفران. من يتابع أيضا هناك البداية ويتابع نسايم مع المركز الأول. المركز الثاني تتقدم مع ثاني التحديات في هذا الانطلاق المميز والجميل. هناك مع البداية ثاني التحديات قمة لهجن الشحانية وبمتابعة المشاغب محمد بن خالد العطية. والمركز الثالث اللي واصلة في هذا المسار وصلت وتقدمت في هذا الانطلاق ولا بشعار سعادة الشيخ جاسم بن سعود بن فهد بن جاسم آل ثاني، جابر بن علي بن جابر بن جرحب المري. من غيرت وانتقلت مباشرة نحو صدارة هذا الشوط. وتابع المركز الرابع وصلت هجن الغرافة، وصل المدهش ويقدم لنا أرام هنا بتحديات يا رام بالشعار الغرفاوي وبمتابعة المدهش سالم بن عامر المدهوشي. المركز الخامس اللي واصل في هذا المسار وصل اسم جديد، وصلت اللحوق بشعار سعادة الشيخ علي بن عبد الرحمن بن حسن آل ثاني، وصلت على مستوى المركز الخامس. الله يا سلام، لكن العودة مع البداية نعود مع المركز الأول ولا مع البداية وأجواء الكيلومتر الأخير، الكيلو الخطير يا بن جرحب. روح مع البداية هناك بتحديات ولا مع المركز الأول وصدارة هذا الشوط شعار سعادة الشيخ جاسم بن سعود بن فهد بن جاسم آل ثاني، جابر بن علي بن جابر بن جرحب المري. من يتابع هذا الشعار ولكن وصلت في هذا المسار تقدمت نسايم بتحدياتها المميزة بشعار سعادة الشيخ فهد بن سعود بن فهد بن عبد العزيز آل ثاني، حسين بن محمد بن سالم آل سفران. وصلت هجن الغرافة تقدم لنا أرام سالم بن عامر المدهوشي. وصل المدهش بتحدياته المميزة والجميلة ولكن البداية عصاها في الابطان ولا مع المركز الأول بمتابعة بن جرحب شعار سعادة الشيخ جاسم بن سعود بن فهد بن جاسم آل ثاني، جابر بن علي بن جابر بن جرحب. من يتابع هذا الشعار ولكن الغرافة تضغط على الصدارة من خلال تواجد أرام، ولكن الله يا سلام ولا مع المركز الأول جاسم بسعادة الشيخ جاسم بن سعود بن فهد بن جاسم آل ثاني، جابر بن علي بن جابر بن جرحب. من يتابع هذا الشعار سلام وتحية واحترام، سلام ولا سلام لسعادة الشيخ جاسم بن سعود بن فهد بن جاسم آل ثاني وإلى المضمر جابر بن علي بن جابر بن جرحب المري. من تابع هذا الشعار تهانينا والناموس. المركز الثاني وصلت مشاهدينا الكرام مع ثاني التحديات. المركز الثاني وصلت أرام بشعار هجن الغرافة مع المدهش سالم بن عامر المدهوشي. المركز الثالث اللحوق بشعار سعادة الشيخ علي بن عبد الرحمن بن حسن آل ثاني. المركز الرابع نسايم بسعادة الشيخ فهد بن سعود بن فهد بن عبد العزيز آل ثاني مع المضمر حسين بن محمد بن سالم آل سفران. المركز الخامس وصلت قمة لهجن الشحانية والمشاغب محمد بن خالد العطية. هكذا مشاهدينا الكرام متابعينا الأفاضل تابعنا هذا الشوط وحضرت ولا بحضور الكبار لتهدي شعار سعادة الشيخ جاسم بن سعود بن فهد أيضا بن جاسم آل ثاني هذا الفوز وهذا الانتصار. وأيضا التهاني موصولة للمضمر جابر بن علي بن جابر بن جرحب المري من قاد ولا إلى خط النهاية والناموس والانتصار. 9 دقائق توقيتها الزمني لحظة وصولها لخط النهاية 19 ثانية 52 جزء من الثانية. تهانينا والناموس على هذا الفوز وهذا الانتصار. المركز الثاني وصلت أرام وتوقيتها الزمني لحظة وصولها لخط النهاية مع ثاني التحديات بشعار هجن الغرافة أيضا مع المركز الثاني. 9 دقائق 22 ثانية 23 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لهجن الغرافة والتهاني للمدهش سالم بن عامر المدهوشي. المركز الثالث وصلت مشاهدينا الكرام اللحوق وتوقيتها الزمني 9 دقائق 22 ثانية 33 جزء من الثانية. تهانينا والناموس سعادة الشيخ علي بن عبد الرحمن بن حسن آل ثاني. إذا مشاهدينا الكرام متابعين الأفاضل وصلنا إلى ختام هذه الفترة الصباحية المميزة. نذكر بصاحبة الشوط الأول الرئيسي في هذا الصباح حضرت عالية وحضر الشعار الأدعم وحضر المشاغب محمد بن خالد العطية ليكون نجم أيضا هذه الفترة الصباحية من خلال تواجد عالية مع أول الأشواط الصباحية. تهانينا والناموس لهجن الشحانية والتهاني للمشاغب محمد بن خالد العطية. بينما حضر أيضا الشوط الأول الرئيسي في هذا الصباح الدحيل ليكون نجم أيضا القعدان الإذاع في صباح هذا اليوم مع الشوط الأول الرئيسي. حضر الشعار الأدعم أيضا في هذا الصباح مع هجن الشحانية
وبمتابعة المشاغب محمد بن خالد العطية. تهاني والناموس على هذا الفوز وهذا الانتصار، بينما حضرت الشهنية لتكون صاحبة التوقيت الأفضل والأميز في صباح هذا اليوم مع الشوط الثالث. وحضر الشعار الغرفاوي وحضر الجنرال سعيد بن راشد الزعبي بتوقيت زمني وقدر 9 دقائق ثانيتين 73 جزء من الثاني. تهاني والناموس لجنة الغرافة والتهاني لسعيد بن راشد الزعبي. إذا مشاهدينا الكرام وصل الختام، على امل اللقاء بكم في الفترة المسائية مع الرموز الذهبية والجوائز العينية. لا ذلك الحين استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.